D'ailleurs حنايا بعد المقابلة تاع سعيد اضطرينا نزيدوا يوم اضافي راحة للاعبين لاسباب عده، منها انه خرجنا من تربص مغلق بمعدل حصتين في اليوم، وبعد كان عندنا سفرية طويلة لسعيده، مقابله كان لازم علينا نفوزوا بها، وكان اللاعبين يعني بذلوا مجهودات كبيرة. زاد السفرية تاع العودة كانت طويلة بزاف، c'est-à-dire on est rentré à 3 heures، pratiquement 3 heures du matin. اضطرينا باش نمدوا يوم اضافي للاعبين باش يسترجعوا القوة تاعهم. Malheureusement et heureusement c'est-à-dire pour les agriculteurs، pour جات هذا la tempête هذه اللي خلاتنا البارح نديروا حصة تدريبية داخل القاعه، واليوم كما راكم تشوفوا يتحتم علينا الحال بعدما برمجنا حصتين تدريبيتين في اليوم، واحدة في الملعب المعشب الاصطناعي parce que le gazon c'est impossible، mais vu يعني la situation هذه اضطرينا باش نزيدوا نعاودوا نبرمجوا حصة اخرى في القاعه. وهذا يعني c'est normal يخليك، c'est-à-dire sur le plan sportif احنا هذه نعمه من عند ربي، نقولوا الحمد لله، ولكن sur le plan sportif ça nous a perturbé pour les entraînements. Et la question qui se pose, c'est que, c'est-à-dire, je pense pas mais باش اللقاء راح يلعب اذا كملت الظروف المناخية هكذا، ولكن la question qui se pose، وكي نلعبوا، c'est-à-dire فريق يتدرب في القاعة ويلعب يوم المقابلة في le gazon، c'est pas normalement du tout. ماشي ماذا بيا، mais c'est-à-dire الفرضية هاي باينه. donc تونطريني اسبوع كامل في القاعة وتجي تلعب في le gazon يوم المقابله، c'est-à-dire نوليو نلعبوا hand خير. Mais bon، d'autant plus دوك كون جا c'est-à-dire الملعب معشوشب اصطناعيا، peut-être ça aurait été praticable، mais sur le gazon على بالك c'est impossible pratiquement مع la tempête هذه، ومن بعد يذوب الثلج تولي فيها c'est-à-dire طين، وراك تعرف، c'est-à-dire c'est pratiquement impossible. J'aurais souhaité، كنت تمنيت تكون فترة الراحة كانت في الفترة هذه اللي تكون فيها الظروف المناخية يعني صعبه. فترة الراحة كنت اجلت للوقت هذا باش الفرق c'est-à-dire ما تضطرش تلعب مقابلات رسمية في اجواء مناخيه كما هذه. نظن la victoire هذيك تاع سعيدة راح تسمح لنا شغل باش نحضروا المقابلة الجاية هذه تاع بارادو. نظن كما قال لك les joueurs كانوا واعيين في المقابلة تاع سعيدة وحققنا الاهم بهذيك les 3 points اللي قلت لك، ان شاء الله تكون لنا دافع معنوي للمقابله تاع بارادو اللي هي كما قال لك نكونوا امام حتمية الفوز. وان شاء الله بربي كما قال لك on va faire le tout pour gagner ce match. ونطلبوا ثاني حاجة من الانصار تاعنا، ان شاء الله بربي كما قال لك يتوافدوا بقوة ويعاونونا، وان شاء الله بربي ما راحش يخيبوهم، و les 3 points ان شاء الله يقعدوا هنا في العلمة ان شاء الله. Après le départ تاعي من اولمبي المديه وصلت على اتفاق مع فريق العلمه، الحمد لله اندمجت في الفريق، ونظن باللي les 3 points تاع سعيدة يزيدوا حنا يحفزونا كلاعبين جدد، parce que ما لعبنا contre فريق اللي une équipe coriace، une équipe اللي دارت un bon parcours في la phase aller. والماتش تاع بارادو نظن باللي y a deux équipes في la ligue، كاين une équipe في ال ligue 1 و ligue 2، كاين الحراش ولا بارادو، les deux clubs اللي يعرفوا يلعبوا، ils appliquent un beau football. نظن باللي غادي تكون مهمة صعبه، mais il faut confirmer les 3 points تاع سعيده، sinon نعاودو نولوا النقطة تاع الصفر. هذا هو. نظن اللاعبين راهم واعيين بالمسؤوليه، y a un esprit de groupe. نظن même اللاعبين اللي جاو جدد يزيدوا le plus هذاك ان شاء الله، و on va se donner à fond ان شاء الله كاع les matchs، ماشي غير تاع بارادو، باش نحققوا l'objectif تاع الفريق اللي هو le maintien، وان شاء الله ربي يكون في عوننا. ايه، مباراة كما يقول لك حنا المباراة اللي بقونا كاع مباراة صعب. كما يقول لك حنا بعد النتائج السلبية اللي فوتناهم في l'aller، الحمد لله بدا ال retour، بدينا victoire مع سعيده، تسمى هذا تسمى la victoire هذه تخلينا نبريباريو bien prochain match، surtout ال match تاع بارادو، تسمى هذاك الماتش اللي خلينا تسمى les 3 points هذوك نتنفسوا bien، فهمت؟ كما يقول لك ماتش صعيب بزاف، وكما يقول لك رانا نونترينيو في الصاله والاحوال الجوية تسمى ما سمحوناش باش نونترينيو برا. وان شاء الله الماتش هذاك تاع بارادو ان شاء الله بمجهودات الجميع، سواء الانصار ولا الادارة ولا حنا les joueurs، ان شاء الله نحققوا فوز اللي يخلينا نرتاحوا به. حنا كما نقولوا واحد رانا واجدين تسمى المباراة تاع بارادو هذه. وين تسمى وفقنا ربي سبحانه باش جبنا les 3 points تاع سعيده، تسمى obligé علينا باش نكونفيرميوهم، ورانا واجدين. تسمى quelles que soient الظروف اللي برا، احنا ما على بالناش، تسمى l'essentiel رانا واجدين 100%، وان شاء الله نكونفيرمي les 3 points تاع سعيدة ان شاء الله. انا نطلب من انصار فريق تسمى اللي تسمى كان الحظ في سعيدة وين شفناهم كي جاو، تسمى رغم تسمى التنقل الصعيب وجاو. حنا نطلبوا من المباريات اللي جايين ان شاء الله تسمى ينحيوا لنا السب هذيك ويجيو ان شاء الله، يجيو كامل ويعمروا مدرجات ان شاء الله ويعاونونا ان شاء الله.